السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نتمنى هذا الفيديو يلقاكم بخير وعلى خير. اليوم نقدموا واحد الصابلي او دواز اتاي ساهل وبسيط دغيا كيوجد. تشعلوا الفران وكتبداو تصايبوا فيه. المهم فيه مقادير قلال، فيه 125 او 100 غرام تاع الزبدة، كان عندكم 100 غديروها تكون خارجه قبل من الثلاجة، كاس مع مرش تاع السكر vanille نسمو باش ما بغيتو، جوج بيضات، كديروا كاس مع مرش تاع الزيت، كتحركوا مزيان كلشي حتى كينسجم مع بعضياتهم، وضروري الزبدة تكون خارجه قبل. كنوجدوا ديالنا على حسب خليط، كنضيفوش الكمية كلها، كنضيفوا النص كنحركو مزيان. هاد الوصفة فايت مني حطاها، ولكن هنا درتها بالشوكولاط، فايت مني دايرها بالمربى، كتجي زوينة وسهلة ودغيا تتوجد، بسيطة وتتعجب الدراري الصغار. المهم كنضيف الدقيق بشوي بشوي حتى كتجمع العجينة. كنديرو baking powder او خميره تاع حلوى 8 غرام، كنحرك مزيان صافي. درك هنا كنحيد هاد الطراب وكندير يديا باش نعجن. المهم زدت 400 غرام وعلى حساب الدقيق، راه خاص الدقيق كيشرب وبعض الخطرات لا. المهم انا كنعجن وكنتحسسها، ما تخلاش قاصح بزاف. صافي هنا راه وجدات معايا، مابقاش غنزيد الدقيق. صافي كتشوفوا القوام ديالها بحك بارك عليها. كنوجد اللاطه، الفران مسخنته قبل ما نبدا نعجن. كنديروا الحبات يكونوا كبار، انا كبرتهم بحجم بيضة تقريبا. كنديروا على هذه الطريقة وكنستفهم في اللاطه. كندير الدقيق، ديروا هذه اللي درت تاع العسل او ديروا مغرف، هي اللي كنديروا بها حفره. المهم الشكل راه باين. من الاحسن كبرهم كيجيو زوينين، تقدروا تعمروهم باش ما بغيتو، يا بالمربى يا بالشكلاط يا بالشكلاط الابيض. انا كنبقى بحال هكا حتى كنسالي كلشي. كنعاود ندخل نثقبهم مزيان، نتاكد باش ما تنفخش ليا هذيك الثقبه. كندخلهم الفران ربع ساعة، ما تخليهمش يطيبوا بزاف باش ما يقصحوش. هذا هو الشكل ديالهم من بعد ما خرجوا. كنكون مذوبه الشكلاط الاسود، ديروا الشوكولاط اللي كيعجبكم، ابيض اسود مربى. من بعد ما كنسالي كلشي كندير واحد شوية تاع الشوكولاط اللي بقى ليا، كنديرو فيه في الكيس المخصص تاعو، وكندير به خطوط على هذا الشكل. تقدروا ديروه بالشوكولاط الابيض باش يعطيك زينة اخرى، تقدروا ديروا عليه غير هذا سكر صقيل. انا وحده درتها جربتها باش نوريكم راه شكلها كيجي زوين حتى بالسكر صقيل. المهم تفنوا كيف ما بغيتو. المهم هو العجين، هذا هو الشكل ديالهم النهائي، دغيا كيوجدوا وزوينين، غير وحده كتشبع. الشكل ديالهم من الداخل باقي هنا الشوكولاط ما قصاحش، باقي دايب. المهم هذه هي الوصفة تاع اليوم، نتمنى انكم تجربوها، ولا عجبتكم راه كاين الوصفة بحالها وهي بالمرملاطه. بسلام عليكم.